وتصور الجبال تلوحي للمطوش. فأما من صبر الموازين فهو في عيشة راضية، وأما من خف الموازين فأمه هاوية. وما أدريك ما هي دار عالية، سوى تكاسل بقية وها سمع لآيال. الله أكبر ولا إله إلا الله، الله أكبر فلله الأمر. والأسد إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. قالوا لا نجيت بالحق، ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق، ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات لا تلوها عليك بالحق، فبرحمة الله كاشفه. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم، قال أليس هذا بالحق، وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق، ولا تقرب الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، وما كنا لنهتديها لولا أن هدينا الله لقد جاء رسل ربنا بالحق. على الله توكلنا، ربنا فتح بيننا وبين قومنا بالحق. هل ينظرون إلا تأويلا، يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاء رسل ربنا بالحق، فما أخرجك ربك من بيتك بالحق. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا، وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ساق الله كرم، ما خلق الله ذلك إلا بالحق. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق، يوم تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما تنزل الملائكة إلا بالحق، وأتيناك بالحق. وما أغنياهم ما كانوا يكسبون، وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. أتي أمر الله فلا تستعجلوا، سبحانه وتعالى عما يشركون. لنزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده، أنزل أنه لا إله إلا أنت تقول. خلق السماوات والأرض بالحق، إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. أعسير لما لبسوا أمدا، نار نقص عليك نباهم بالحق. وإنك إلى ألقوا فتنة لكل ألقوا يتذكروا أو يكشي لألقوا يزكي ومتاؤوا لأساسا بجانب.